السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أخوكم حسن العمراني من مجموعة ديال فري فور مغرب. دونك إن شاء الله هذه حلقة جديدة من حلقات ديال سوق الجي بي. الهدف منها هو غادي نوريكم كيفاش اون فا كريي دي بروفيل واللي غادي نافيكتوهم لدي زيتيليزاتور. كيفاش هاد القضية ديال لي بروفيل. دونك هنا مثلا ناخذ ستيلو كحل من الأحسن. دونك مثلا عندك بروفيل غتكري انت واحد لو بروفيل بحال هكا. نكري واحد لو بروفيل بحال هكا. دونك او نيفو ديال هاد لو بروفيل هذا بروفايلز او نيفو ديال هاد البروفيل هذا غادي نعطيو حنا واحد سيغتان زوتوريزاسيون. غادي نعطيو سيغتان زوتوريزاسيون اللي هما بالخضر ياك كما تشوفوا تلوناهم بالخضر، وغادي نعطيو اوسي سيغتان غوفي دونك اللي هما غوفي دونك اللي غادي نعطيوهم بالاحمر. اوكي دونك هنا غادي نعطيو واحد سيغتان زوتوريزاسيون سيغتان روفي يكونوا او نيفو ديال هاد البروفيل هذا. او نيفو من بعد ما تنكريو حنا واحد البروفيل هذا دونك حنا تنجيو تناسوني نعطيو واحد ليوتيليزاتور واحد اليوزرز تنعطيهم تنافيكتهم هاد البروفيل هذا. نقول هاد اليوزر هذا اللي مافيكتنا هاد البروفيل هذا دونك راه هما عندهم يديروا هاد الاشياء هادو اللي بالخضر وهاد الاشياء اللي بالاحمر راه ما نو سون با اوتوريزي. دونك هذا هو الهدف من هاد الحلقه هادي، سي كو غادي نكري واحد البروفيل وغادي نافيكتو سيرتان يوزرز بسيرتان زوتوريزاسيون. دونك على بلاص ما نبقى حنا ندخلو اشاك فوا لي زيتيليزاتور ونعطيوهم لي زوتوريزاسيون اللي خصهم، لا غادي نكريو حنا بروفيل واحد مجموعه فيه مجموعه ديال لي زوتوريزاسيون فيهم مجموعه ديال لي مجموعه ديال ريفو. دونك هذا هو الهدف من هذه الحلقه ديالنا ديالهم ان شاء الله الكريم باذن الله. دونك شنو غادي نديرو دابا؟ غادي ندخلو او نيفو ديال لو جي بي دونك كوم سا. دونك غادي ندخلو الموديل هوب تك تك. دونك من بعد شنو غادي نديرو؟ دونك اللي من بعد غادي نديرو سيكور غادي من بعد ناجوتي واحد لي زيتيليزاتور غادي نامبورتيهم او نيفو ديال لا نيو LDAP. هوب دونك امبورتاسيون دو نوفو زيتيليزاتور نديرو ريشيرشي هما بروفيل واحد بروفيل جوج. دونك نديرو كوم سا هوب هوب امبورتي انفويي. الوغ من بعد ما درنا بحال هكا غنجيو نديرو هنايا او نيفو ديال لا بغينا نكريو سميتو بروفيل. دونك غنجيو هنا نديرو تاك تاك دونك ادمينستراسيون بروفيل. دونك من بعد ما نجيو نديرو بروفيل غادي نكريو واحد البروفيل معين. دونك غادي نسميوه البروفيل هذا مثلا بروفيل ستاجير. دونك ستاجير. دونك هنايا نديرو بروفيل باغ ديفو، حنا ما بغيتش يكونوا بروفيل باغ ديفو. دونك وهاد البروفيل هذا اللي يكون فيه سيغتان زيتيليزاتور ايزون لو دروا باش يموديفيو لوغ مو دو باس سي نيسيسيت. دونك هنايا او نيفو ديال الانترفاس دو بروفيل عندنا جوج ديال لي انترفاس ستاندار و سامبليفي. شنو الفرق بيناتهم هو اللي غادي نشوفوه دابا ان شاء الله. دونك هنا انترفاس سامبليفي كما تشوفوا هنا عندهم محدودين، ولكن درنا انترفاس ستاندار. دونك هنا انترفاس ستاندار هنا تعطيك بزاف ديال الاقتراحات اللي يمكن لك انت ديرهم تاجوتيهم وتبريمو كيف ما تبغيش. دونك انا غادي نعطيوها سامبليفي من الاحسن. دونك هنايا باش نسهلوا القضيه مثلا عند ستاجير من نجيو هنا الاسيستونس. دونك هذا الستاجير يمكن له يكريي دي تيكي. دونك هنا يكريي دي تيكي يمكن له فوار دي تيكي ديال واحد الجروب. مثلا ستاجير مثلا نعطيوه في واحد لو سيرفيس اي تي يمكن له يكريي يمكن له يكري دي تيكي بيان سور لان هو يوتيليزاتور غيكون في لونتربريز. اذا كان عنده شي بروبليم ولا شي حاجه يمكن له يكرييه. يمكن له يدير ان سويفي واش يمكن له اجوتي دو سويفي الا كان هو الدوموندور ولا جو دو سويفي دي جروب اسوسيي مثلا نعطيو هذا. دونك لي تاش يمكن له اجوتي تاش اللي كنا عطينا سميتو افيكتاني لواحد لو تشيكي ياك. دونك انسي دو سويت. دونك هنا الفاليداسيون دونك هنا لا يمكن له بور كريي اون دوموند بور كريي ان سي. دونك سي بون. دونك غنديرو لو sauvegarder مثلا. دونك هنا cycle de vie utile دونك utilisateur. دونك هادشي كامل غيبدا يبان ليه كوم سا. دونك يمكن له يدير واحد ريزيرفاسيون يمكن له يقرا واحد اللي عارف ايكي. دونك نوت بوبليك ودونك هاد في ار اس بوبليك ما غاديش نعطيوها له. دونك انسي دي سويت. دونك انا رجعنا البروفيل درت انا بروفيل ستاندار انترفاس ستاندار درت انايا sauvegarder. دونك هنا غادي نرجع له باك. دونك رجع اسيستونس. دونك غادي هو يكون غادي يكون باقي عنده هذاك. دونك هنا الا درنا له السيكل دو في وجيستيون كذا وهادي باش يقدر يشوف فقط لي يشوف لي دوكيومون يعني دوكيومون يمكن لي يشوفهم يمكن له اجوتي ما يمكنلوش يسوبريمي مثلا ميتر اجور نون بلوز او موان لي كونطرا لا فورماسيون فينونسيير ادمينستراتيف لا بيدجي لا كونتاكت فورنيسور الا بغينا يتكلف لنا بشي مهمه صغيره مثلا تعطيه مثلا سوفغاردي. تعطيه مثلا لو باك ملي يشوف لي زورديناتور لي مونيتور مثلا اللي عندنا في لو بارك. دونك لي ريزو
les imprimantes اللي كاين عندنا des imprimantes réseau donc le consommable ainsi de suite donc هنايا téléphone avec internet غادي نحبسو داكشي ما غاديش نعطيو bon هاد شو certains certains choses donc هنا بالنسبه لي utilisateurs ما يمكنلكش اجوتي alors باش ناجوتي لي utilisateurs غتجي لهنايا utilisateur دونك غادي تجي لهنايا البروفيل كيما تشوفوا هنا البروفيل واحد وجوج هما اوتوماتيكمون سيليكسيوني لي سيلف سيرفيس اوكي سيلف سيرفيس دونك هنا غادي نقدروا نطيحوا فواحد لو بيتي بروبليم دونك هنا درت لنا بير 1 دونك غادي نجيو نديرو له نقولوا له ابيلياسيون انا غادي نعطيوه ستاجير دونك اللي غادي تبان لينا هنايا سميتو في البروفيل ديالنا دونك انا ستاجير نقولو هنا مود ريكورسيف نقول له وي اوكي دونك انا اجوتي دونك هنايا عنده ولا جوج ديال هنا ولا جوج ديال هنا ولا جوج ديال سميتو ديال لي بروفيل اوكي ميم سي انت غتسيليكت غادي تسوبريمي هذا غادي يبقى اوكي الوغ هنايا الا رجعنا لي زوتيليزاتور رجعنا لبير 2 دونك هنا اوتوماتيكمون مسيليكسيوني ليه سيلف سيرفيس دونك هنا الا بغيتي اجوتي لي سميتو بروفيل ستاجير تقول له مثلا انا كورسيف تقول له من احسن وي كوم سا هوب لا دونك سي بون دونك هو تسيليكسيونا ليه هنايا دونك دابا انا سيبوز انا بغيت نسوبريمي سيلف سيرفيس ديال او نيفو ديال بيريود دونك راه ما غاديش يتسوبريما اوكي ما غاديش يتسوبريما دونك هنا غادي يبقى اوتوماتيكمون لانه هو بروفيل باغ ديفو هنا غادي نوريكم كيفاش غادي نعالجوا هذا البروبليم هذا اوكي الوغ دونك هنايا ال دي درت انا بيريود دونك نخليوه باقي فريش باش نشوفوا هادشي انه واخا تسوبريمي انت سيلف سيرفيس غادي يبقى ازيرتي اوكي دونك ازيرتي 13 دونك كيما تشوفوا اخوان الكرام هنايا عنده بيردون دونك هنا عنده جوج ديال لي بروفيل سيلف سيرفيس ستاجير دونك هنا ستاجير واخا هو بار ديفو ستاجير واخا حنا سيليكسيوني بقى له سيلف سيرفيس دونك كيفاش حنا غادي نكوريجيو هاد البروبليم سيلف سيرفيس دونك هو ستاجير دونك هو البارك كله يشوفها لي لي زوتوريزاسيون اللي عطيناها لي زورديناتور دونك كيما تشوفوا ان هادي ديزاكتيفي ما يمكن ليناش حنايا سميتو سميتو نموديفيوها دونك اسيستون دونك هنايا مثلا ندخل دابا التيست هنايا دونك هنا يمكن له يشوف لي بيسيات اللي عندنا بحال هكا انسي دو سويت راه هنا ما يمكنلوش يدير حتى شي موديفيكاسيون كيما تشوفوا ما كاين لا اونجستري لا والو هكا اوكي دونك انسي دو سويت دونك هنايا يمكن له يشوف تيكي يمكن له كري تيكي دونك يمكن له يشوف لي فورنيسور يمكن له يشوف لي كونتاكت يمكن له يشوف لي دوكيومون دونك هنا لي زوتي يمكن له اجوتي مثلا دي نوت كان يمكن له اجوتي دي نوت او نيفو ديال الكتاب هادي انسي دو سويت دونك هنا بالنسبه للبير 1 دونك بير 1 دونك كيبقى حتى هو نفس البروبليم عنده ماشي بروبليم ولكن حنا خليناه اوكي 13 هنا كيما تشوفوا عنده جوج لي بروفيل الو ساشون هنا سيلف سيرفيس يمكن له ياجوتي شي لعيبات واحده اخرى يمكن له يدير دي ريزيرفاسيون حنا ما بغيناش يبدا يدير دي ريزيرفاسيون وهذا هو البروبليم اللي تيطيحوا فيه بزاف ديال بزاف الاخوان اللي سيرتو اللي تيعطيو دي بروفيل بحال هكا باش تكوريجي هاد البروبليم هذا باش ما يبقاش يبانوا لك هاد الجوج هذا دونك غادي نديكونيكتي بعدا غادي ندخل المود يعني اللي عنده سميتو مود ادمينستراتور كوم سا غتجي لهنايا الجينيرال غتجي عفوا غادي تجي البروفيل ياك ما غتجي البروفيل غتجي لهنايا سيلف سيرفيس لي هو بروفيل باغ ديفو غادير ليه بحال هكا وغادي دير ليه بروفيل باغ ديفو غادي دي سيليكسيوني اوكي ابري سميتو غادي تجي لي زوتيليزاتور غادي تجي لي زوتيليزاتور غادي تجي او نيفو ديال بيرا ياك دونك هنا بالنسبه لبيرا دونك هنا ابيلياسيون دونك هنا غادي تحيد له سيلف سيرفيس غادي تحيد اوتوماتيكمون دونك غادير لو سوبريمي ديفينيتيفمون دير لي انفويي دونك سي بون راه هو سوبريما دونك عاوتاني نجي لوتيليزاتور بير 2 اللي كنا عقلتو حنا حيدنا له سيلف سيرفيس خلينا ستاجير راه هو تعاود سيليكسيون لانه بروفيل باغ ديفو راه واخا تحيدو تعيا تحيدو 70 مره راه ما غادي يبقى دونك غادي دير ليه بحال هكا غادي دير ليه سوبريمي ديفينيتيفمون انفويي سي بون دونك دابا الا مشينا دي سيليكسيوناو درنا بير 2 اللي كان هو فيه جوج دونك غادي تعطي له مود باس كوم سا ازيرتي كوم سا دونك كيما تشوفوا هو ما بقاش لنا هذوك جوج دونك هو بقى له فقط البروفيل بروفيل ستاجير دونك كان هو هذا الهدف من الحلقه ديال اليوم دونك نوريكم كيفاش انك ديباسي داك البروبليم انك بدا يبانوا لك جوج ديال لي بروفيل وان فقط سميتو تعطيو البروفيل اللي هو فيه بوحدو لان تيكون انت عندك واحد البروفيل بار ديفو اجوتي شي واحد البروفيل يعني تياخذ جوج ديال لي بروفيل لان الاخر بروفيل بار ديفو ممكنلكش تحيدو ولا بغيتي تحيد هذاك لو بروبليم خصك تكون شويه ذكي خصك ديزاكتيفي داك لو بروفيل بار ديفو يعني سيبوزون دابا اي يوتيليزاتور انت اجوتي شي وانت ديزاكتيفيتي البروفيل بار ديفو خصك
اجباري عليك تعطيه واحد لو بروفيل معين باش يمكن له يدخل. دونك هذا كان هذا هو الهدف الحلقه ديال اليوم. دونك هذيك اللعيبه ديال باش تحيد البروفيل وما نبقاش هذوك جوج لي بروفيل كنخدم لي شويه ديال الوقت باش ندير هاد لا فيديو هادي. دونك فوالا ابري سميتو ديزاكتيفيت لو بروفيل باغ ديفو باش يمكن ليا نعطيه فقط البروفيل واحد. دونك حاجه واحده مثلا الا دخلتي هنا جي البي دونك هنايا درنا المود باس بحال هكا. دونك مثلا بغينا نعطيه واحد لونتيتي معينه واش ما بقيتش عاقل. دونك هنا عندي واحد لونتيتي ستاجير. دونك هنا ملي غادي نعطيه مثلا ما بغيتش انا هاد لوتيليزاتور ستاجير ما بغيتش يدخل ليا الروت اوكي. دونك غادي نجي هنا لادمينستراسيون غادي نعطيه يوتيليزاتور. الوغ ملي غادي يدخل يوتيليزاتور غادي يدخل سميتو مثلا بير 2. الوغ ملي يدخل بير 2 دونك هنايا عنده لونتيتي باغ ديفو. دونك هنا غادي تعطيه ستاجير اوكي اونتيتي اللي هي ستاجير اونتيتي لي ستاجير. دونك هنا ملي غادي يدخل اوتوماتيكمون يدخل اونتيتي ستاجير ساو. دونك هنا غادي نديرو له حنا ديكونيكتي. دونك حنا نديرو له بير 2. دونك غادي نعطيوه مثلا شي 13. دونك حنا ممكنش يكون عنده هادي. دونك ها كيما تشوفوا هو دخلنا اوتوماتيكمون لونتيتي ستاجير اللي هي تعتبر لاربوريسونس. دونك هنا هو كري واحد لو تيكي معين. شوفوا هنا باش كري واحد لو تيكي معين. دونك هي دير له بير 2. ديك ممكن وريتها لكم قبيله ولكن انا غادي نوري لكم مثلا بروبليم بي سي ستاجير مثلا بحال هكا. مثلا بحال هكا. الوغ هي بير دو كوم سا. دونك ها هي سميتو دوموندور لان حنا بويسكو عطينا يعني يمكن ليه يكري تشيكي ويمكن ليه يشوف بزاف ديال الحوايج. ونديرو نتا جي ال بي كوم سا جي ال بي. هنا اوتوماتيكمون انت ترجع نتا تيكا تلقى سيليكسيوني اونتيتي ستاجير. دونك ها هي بي سي ستاجير ها هو سميتو لقينا ها هو سميتو راه يتسيليكسيونات يعني راه هادي. كما تدير لي نتا اتريبي كوم سا هو غادي تعطيه لي سوا لي زوتيليزاتور غادي تعطيه سميتو لي زوتيليزاتور لو مون كي سون اوتوريزي واللي يعني سون اوتوريزي كيف شرحت لكم من قبل. ولا سميتو تقدر تعطيه سميتو بار جروب نتايا كوم سا. ها هي جروب مثلا سوا ستاجير سوا جروب اي تي اوكي. لان بوسكو ستاجير دونك انا اللي بوسكو انا ما عطيتش له الحق. علاش ما بانوش لي انا ليوتيزاتور ستاجير لان سميتو في البروفيل ديالهم ما عطيتش لهم الحق سميتو ما عطيتش لهم الحق سميتو يكونوا اسيني. با كونط ما غاديش نمشي با كونط انا بوسكو انا مكرييت واحد بروف واحد لو جروب ستاجير. دونك انا كريت واحد البروفيل ستاجير دونك كنت كريته من قبل. دونك انا عاطينو اتريبيي اوكي اتريبيي وانا بو اتر نوتيفي درت له نو. دونك سي بور سلا هو بان ليا وما طلعش لي في الاخرين. دونك لا بغيتي تدير له بحال هكا خصك ترجع البروفيل خصك ترجع ستاجير. دونك خصك ترجع هنايا الاسيستانس. دونك هنايا وغادي تعطيه واحد اللعيبه ديال اسيني. دونك غادي تعطيه ديك اللعيبه ديال اسيني باش يمكن له سميتو يمكن لك تافيكتي لهداك لوتيليزاتور اللي هو ستاجير. دونك هذا بالنسبه لي كان الحلقه ديالهم. دونك جيسبر تكونوا فهمتوا القضيه ديال لي زونتيتي والقضيه ديال لي بروفيل والقضيه ديال الجروب. سي فوز افي دي كيسيون نيزيتي با. ان شاء الله في الحلقه الجايه غادي ندخلوا شويه ديال لانفونتير. دونك شويه ديال لي زانفونتير سميتو الاورديناتور لي زانفونتير ريزو كيفاش كنا نديرو لانفونتير او نيفو ديال نوتر بارك انفورماتيك ولا او نيفو ديال واحد لا ديريكسيون سيستيم دانفورماسيون ولا او نيفو ديال الشركه ديالنا. دونك انسي دو سويت. دونك غادي ندخلوا شي حويجات زوينين وشي حويجات غادي يعجبوكم ان شاء الله باذن الله الكريم. دونك بالنسبه لها هي هذه تعتبر لا بارتي مهمه ديال لادمينستراسيون ديال لي يوتيليزاتور. دونك هي لا بلوبار دي شوز يعني الانسان تعرف فيها هي لا بارتي ديال لادمينستراسيون. دونك ابري غادي نشوفوا القضيه ديال لي تيكي ولا تيكي ريكورون. دونك غادي نشوفوا ان شاء الله ستيلاس وكل شيء. دونك si vous avez des questions n'hésitez pas. donc ça fait un grand plaisir de répondre sur vos questions. donc voilà وتتمنى لكم بدايه اسبوع موفقه والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.